المدير الجهوي اللي مكتب التكوين المهني بجهة الشرق. يعني هذا الحفل كما لاحظتوا كانت فرصة لإعطاء انطلاقة مشاريع ذاتية للشباب خريجي مكتب التكوين المهني ونعى الشغل اللي كان العدد ديالهم 37. وهذه المبادرة جات في واحد الوقت اللي كان المبادرة الملكية اللي غادي تعطي واحد الدفعة قوية فيما يخص يعني دعم وتمويل المقاولة، برنامج المندمج لدعم وتمويل المقاولة، بحيث كيف ما تشوفوا كان بزاف تاع الخريجين تاع مكتب التكوين المهني، وخلق المقاولة يتطلب يعني تكوين ويتطلب وسائل التمويل. الحمد لله هاد المبادرة غادي تمنح التمويل اللي بفوائد يعني تفضيلية اللي 1.75 في العالم القروي، 2% في العالم بالمجال الحضري. وهذا التمويل هذا يعني غادي يسهل بزاف. باقي واحد العمل اللي خصنا نقوموا به حنا كمؤسسات التكوين المهني، وهو خصنا نحسوا ونكسروا ذاك الحاجز النفسي لدى الشباب حتى نحبوا لهم خلق المقاوله، ودروك تبقى المسؤوليه ديالنا كمسؤولين على هذا القطاع هذا. يعني نجاح هذه المبادره يعني خص عمليه تحسيسيه تكون في المستوى، وخصنا حتى يعني المشروع نتاع المقاولاتي يخص ياخذ الحيز الوافر ديالو في التكوين تاع هاد الخريجين هذه، داخل لا داخل المؤسسه التكوينيه ولا داخل المؤسسه التعليميه ومكتب التكوين المهني وان على الشغل، لا على الصعيد الجهوي ولا على الصعيد الوطني، مجند يعني باش يربح هذا الرهان تاع خلق المقاوله وخلق فرص للشغل. محمد مرابط، فيس بريزيدون دو كونسيل دو لا ريجون لوريونتال. Nous avons le plaisir aujourd'hui d'être ici au Conseil régional dans une cérémonie organisée par le Conseil régional en partenariat avec le Grand Est, avec l'OFPPT, avec aussi la GESCOD qui représente le Grand Est dans la région de l'Oriental, pour la remise de diplômes et de matériel pour 36 lauréats de l'OFPPT qu'on a pris le temps de former durant le mois de janvier. Et aujourd'hui, c'est la remise des diplômes et du matériel pour commencer leur vie professionnelle. C'est dans le droit chemin de ce que dit Sa Majesté le Roi, les orientations royales, l'emploi des jeunes, l'employabilité des jeunes. C'est notre objectif aussi au Conseil régional. Nous y travaillons depuis 2015. Nous faisons tous les efforts et nous remercions tous les gens, l'OFPPT à sa tête, M. Louali bien sûr, et l'OFPPT qui sont en train de nous soutenir dans cette opération d'employabilité des jeunes. Encore une fois, merci à tout le monde. L'opération s'est très bien déroulée et nous trouvons tous dans la région qu'il est inadmissible que nos jeunes, sur lesquels on a beaucoup investi en temps, en argent, soient directement utilisés, entre guillemets, par le monde occidental. On trouve que c'est une nouvelle forme de colonisation qui devient inadmissible. Sa Majesté le Roi l'a dit,
Nous sommes derrière lui pour essayer de trouver une solution à nos jeunes. Merci beaucoup. Je suis Slimane Sana, infirmière auxiliaire, promotion de 2017-2019, Work Center. اليوم جينا لهاد جينا اليوم باش نستافدوا من واحد المبادره اللي تكون اول مره في الجهه الشرقيه، ومنها كنشكروا السيد الوالي اللي اسس هاد اللي دار هاد المبادره، وحنايا جينا من الطرف ديال الشركه ديال جي سكوت، واليوم ان شاء الله جينا نستافدوا بواحد الماتيريال اللي غادي نخدموا به ان شاء الله. وحنا ماشي قاو نتسناو المريض حتى يجي لوبيطال عاد يدير يتسعف، حنا اللي قاو نمشيو عندو للدار، ودار لنا واحد لي كارت فيزيت باش اننا نمشيو يتصلوا بينا الناس باش نمشيو عندهم للدار، حنا نسعفوا المريض ونشوفوا شنو عندو شنو في الحاله ديالو، ونتمناو ان شاء الله نزيدوا لقدام، والناس يعرفوا بلي اول جمعيه غادي تكون بمدينه وجده ديال لي زانفيرميير ا دوميسيل، وكنتمناو ان شاء الله نزيدوا لقدام. وشكرا بزاف. الاسم ديالي نوري فاطمه. اول حاجه كنشكر جمعيه جيسكود ورئيس مجلس الجهه، وكنشكر الاستاذ كابوس اللي عيننا حنايا باش ناخذوا ان شاء الله هذا الماتريال ونديروا به شي مبادره ان شاء الله، ونديروا شي مشروع، وعلاش لا نخدموا معنا الناس وما كرهناش نمشيو بعيد بهذا المشروع.